المغاربه ديالنا زوينين. سامبروكه معكم بلال الكاليش خويا لعب المغرب. نتمناو من الله يكون الخير وديما مغرب ان شاء الله. راه ما كاين غير الربوح في الربوح في الربوح. الله يرضي عليكم الدراري فرحونا ونشطونا كي ديما. والمغاربه تبارك الله راه زينين، ما تيخلعوهم لا تاكلوا الرز ولا تاكلوا الدجاج. وعاش الملك والله يجيب التيسير وتيكا تيكا تيك. باسمي وباسم كل المغاربه كنهنئوا اولا صاحب الجلاله بالتاهل ديالنا لهذا المقابله اللي غادي تكون اليوم ان شاء الله، وكنهنئوا الشعب المغربي وكنهنئوا وليد الركراكي اللي كان في المستوى واللي فرحنا وفرح المغاربه كاملين. كنتمنوا ان شاء الله في المباراه اليوم نربحوا بشي 3-0 ولا 4-0 ونتاهلوا ان شاء الله للربع النهائي. وحنايا ان شاء الله كلنا طموح وكلنا احلام اننا نحققوا الانتصار اللي حققنا واخا ما ديناش كاس العالم، نحققوا تاهل ان شاء الله النهائي وعلاش لا الكاس وغنديوه ان شاء الله وعلاش لا ما نديوهش. كنتمنى ان شاء الله الركراك يكون عند حسن ظن المغاربه كاملين ويكون توفق انه يختار الابطال اللي هما غادي يمشيو بينا لقدام ان شاء الله. جيسبيغ كو لو ماروك يفا غاني باسكو غادي ديجا شتي مايو وان شاء الله يفا الي اون فينال يغاني لا كوب دافريك ان شاء الله الحمد لله. Vraiment, ils ont rendu les gens très très heureux. Garam Frahani, Gashem Frahani, Alhamdulillah. Au Sahara Maghrebia. Allah va faire le zéro. On va faire le watan, Inch'Allah, on va faire le zéro. وحنا يا وراء صاحب الجلاله نصر الله والصحراء المغربيه ونويناهم ان شاء الله يجيبونا الفوز ويعزونا كي نعزوهم ان شاء الله وشكرا. اليوم ان شاء الله غادي نربحوا 3-1 ديما مغرب وديما مغرب ديما مغرب ان شاء الله. الماتش المنتخب اليوم وشحال حنا كننتظروا المنتخب ديالنا باش يلعب هذا الماتش هذا وتكون مربوحه ان شاء الله ويحققوا لنا الحلم ديالنا اللي باقي عمرنا شفنا شي كاس افريقيا منين تزادينا. وعلى الله يديروا المبتغى ديالهم والجهد ديالهم ويدوزوا هاد الماتشات ونوصلوا للفينال ونديوا الكاس ان شاء الله. علاش لا راه عندنا الرجال ان شاء الله.